انت تقبل تلتقي بانسان بعد نهاية علاقة؟ تقول بعيدا عن ظروفه وعن ظروفك، انتهى بيناتنا بس ارد اشوفك. شعليها المشاعر بالقرارات، اني العايفك وانطر حروفك، مجربهن واتعس شي بالفراق، من ما اريد اعوفك بس اعوفك. بصراحة ما محسب ارجع اشتاق، من هديتك وقبل جفوفك كانت باردة، كلش باردة، كانت باردة ودقت بالعظام، ونخيتها وما وقف وياي صوفك، وطحت قدام عينك دمعة دمعة، لأن لا بي روحة ولاك رجعة. ويا من تحكي ذا محبوبك يضوج وسم الحكي ما تقدر تطلعه. أحبك أحبك وانت فاتح للكره باب، وعلى عيوبك لقيت الروح ولعة، من ترتبك واعرف بيك كذاب، أحبك حتى من ريجك تبلعه. من تجبرني قل للناس مو زين، بعد مو مال ذب جرح على روفك، من تظل لغز على الواضح وياك، لا قلبك علي ولا سيوفك. من تهدمني وانا ابني لك احلام، من مو كعبة انت وانا طوفك، وهي الكارثة من تحب الاسباب، والقدامك يحس بيك سلعة، من تشوف نفسك عادي تنباع من واحد عليه عمرك تدفعه. هذا انت بكثر ما بيك حلوات، انا بكل كتر من عندي وجعه، مثل ما الله رصعه بوجنتك حاط، هيك انت على قلبي مخلي رصعه، ومثل خسفات حنشك جوا بالروح، وعدد شامات جسمك شايل جروح. يا الوردي يا ابو جفون الكبيرات، الحلو مو زين اذا مو زين سمعه، الحلو اللي يخلي ولفه ينام مرتاح، الحلو من يلقى عاشق ما يضيعه، اذا شعرك طويل وليل وياه طويل ووحده سهره شنو نفعه، واذا عينك وسيعه شو استفاديت؟ انا كل يوم بي الضيق وسعه، تبرد وانا اقول الثلج محبوب، وانا الشاهد الله بروحي لسعه. شلون استطعم حروف المكاتيب اذا ردك عليهن مو بسرعه؟ هذيك ايام راحت والقلب راح، لا ترجع لي بس على الاقل رجعه.